واخا. كتبردي على راسك. لا والله تعجبني، والله تا فيونا اللي سميتوني فيها زوينه. راه كنفكر انني نسمي la page فيونا، كتعجبني فراشكم، حيت فيونا في الاخر ولات princesse. نورا وياسين هو انه كيعاقب اي couple تصرفاته كتعارض مع قيم الاحترام داخل مؤسسة الزواج، وكيرفض اي سلوك كيبرر العنف زعما باي شكل من الاشكال زعما. هادي partenaire اللي معاك كيترغب ومول الحكام ما كيترغبش. مثلا نفرض انا في ياسين جوج كلمات بزاف غنرجعو غنتصالحو، مول الحكام جا مفكها لك معاه. هو كيهضر مول الحكام كيعرف الجوك، ما كيعرفش شي حاجة واحدة اخرى. دابا كل واحد كيفاش كيتعامل، كل واحد كيفاش مولف يتعامل، لا مع ناسو لا مع دارهم لا في حياته، يعني الواحد ما يمكنش يبدلو هكاك داير شنو. ولي الناس الله يعمر لهم الدار. واخا. كتبردي على راسك. لا والله تعجبني، والله تا فيونا اللي سميتوني فيها زوينه. راه كنفكر انني نسمي la page فيونا، كتعجبني فراشكم، حيت فيونا في الاخر ولات princesse. ايوا هاد اللعيبة هادي. والله الا في الاخر بصح ولات. كنا خايبين ولينا زوينين. حتى هي مسكينه في الاخر ولات. واخا دابا نطلعو مول الحكام باش يجاوب. واحد جوج ثلاثة. نحطهم اخويا نحطهم. كاع بغيت jeton souvenir. ما خديتوش les jetons souvenirs؟ والله دابا تاخذهم، دابا تاخذهم. شكرا. شنو هما الاسئلة اللي كانوا كيطرحوا عليكم بزاف؟ واش حنا باقيين في دار العرسان بعدا؟ هذا هو الاول، وعاد نعطيك الاسئلة الاخرين، حيت هو باش خليتو قلت لهم تيطلع بعدا مول الحكاية ويجاوبكم عليه، وعاد نكملوا الاسئلة الاخرين. واخا هذا السؤال غادي نجاوب عليه بطبيعة الحال حتى هو بلا جوطونات. بلا جوطونات ولا بلا جوطونات. couple تارودانت غادي يكمل طريقه كيفاش هادشي غادي تعرفوه في الحلقات. وبطبيعة الحال هذه ماشي هي المفاجاة الوحيدة اللي غتوقع في دار العرسان ابتداء من نهار الاثنين. داكشي اللي جاي بطبيعة الحال احسن واكثر تشويق من اللي داز، وكله حكم ودروس عند العرسان كاملين، وتعلموا منه بزاف ديال الدروس كيف ما قلت. وبطبيعة الحال هادشي غتلقاوه ابتداء من نهار الاثنين على قناة لاله العروسة في يوتيوب. جاوبت على السؤال. جاوبتي على السؤال. ما عرفتش علاش شدتني خلعه بحال اللي كانت كتشدني منك في دار العرسان. واخا نكملوا les questions. قال لك لا واحد الحاجة مول الحكام، شحال من واحد ما فهمش ال plan ديال les jetons. من اين ناحية؟ زعما ما عارفينش les jetons شنو هما، شنو زعما les jetons. Les jetons هما بحال قلنا، هما نقدروا نسميوهم هما الفلوس اللي كيعيشوا بهم les couples durant هذيك la semaine، هما اللي كنربحوا في ال prize. Exactement، هما اللي كنقدروا نسميوهم هما اللي كتوقع بهم عملية المقايضة. Donc بحال انت غنعطيك les jetons تعطيني je dis n'importe quoi، تعطيني نقاط ولا تعطيني واحد الامتياز. Donc les jetons donc سوا في الوجبات ديالهم سوا في تعاملهم مع بعضياتهم. هذا هو القانون ديال les jetons. شحال من قد ما كانوا عندك، وقد ما كانوا عندك les jetons، قد ما كانوا عندك les jetons كثار، قد ما كيكونوا عندك امتيازات كثار، قد ما تقدر تصيد كيف ما تصيد داخله بطبيعة الحال. الله العظيم. واخا وفخركم ان كل سيمين كاين قانون ديال داك ال jeton، ما كتقولش مثلا انا داكشي درتو السيمانة اللي فاتت نعاود هاد السيمانة وتمشي ليا مزيانه، ما كايناش هاد القضية نهائيا. حيت مول الحكامه تيجلس تتبان له واحد اللعيبة تيقول لك اجي قانون جديد. كما قال دابا مول الحكام على ود الداخلة، يعني راك قال لي دخل راه كاينه واحد الخبر اللي يقدر يعاونك، يعني هذه كتبقى مسابقة. هو قال انا فهمني ماشي غير اللي هو، هذه كتبقى مسابقة، يعني هو نزار وضحى بغاو يعرفوا داك الخبر. وبصح واحد الحاجة اللي مهمة عاوتاني، هذاك راه خبر، راه مثلا les couples ما كيعرفوش التنقيط اللي عندهم في الفيلا حتى كيوصلوا لل prime. Donc هو ما خبر يقدر يعاونك، يعني هو داخل عارف بلي عنده zéro، داخل عارف خصو يخدم في ال prime. Donc هذاك خبر امتياز باش يدخل هو عارف راه عنده zéro، عارف خصو يخدم في هذاك ال prime. واحد الحاجة راه قسما بالله ملي كتدخل ال prime وانت ما عارفش شحال جايب في الدار وكتعرف انت تما، راه كتجيب شي نقطة بحال الناس ديال فاس، راه واقيلا شرحها الناس ديال فاس، يعني راه كيتخربقوا لك الحسابات، تقدر تخرج من اللعبة كاملة، فهمتيني؟ عندنا نظام وضوحه راه عرفوا شحال يدخلوا، يعني غيكونوا موجودين ثانية باش يدخلوا. واخا قال لك واحد السؤال اخر، واش بصح اللي وقع في دار العرسان صحيح ولا غير كذوب؟ واخا نسول من هنا صافي، انا ناخذ واحد شوية د الوقت باش نجاوب. دابا دار العرسان بحال اي télé-réalité في العالم، زعما باش ما نبقاوش حكر غير على المغرب، يعني هذاك البرنامج ولا ذاك ال concept كيخضع تقريبا نفس الضوابط والقواعد ديال اي برنامج من هذا النوع. باش كندويو على برامج تلفزيون الواقع اللي بطبيعة الحال كنعرفوهم كاملين وكنتبعوهم كاملين، كنكونوا متشوقين اننا نعرفوا الاحداث ديالهم. هو واحد اليوم زعما هذه حقيقة ان دار العرسان واحد من اهم برامج تلفزيون الواقع في العالم العربي. donc vu les réactions اللي كنشوفوا كاملين، مهم جدا في هذا النوع من البرامج. وكان نشرحها، كيركب لهم ميكروفونات من اللي كيفيقوا حتى كيبغيو ينعسوا، وكيخليهم يعيشوا حياتهم وسط الفيلا. donc ما عمرو دخل، كيعيشوا حياتهم كيف ما بغاو هما، وكل واحد من العرسان بطبيعة الحال هو اللي كيتحمل المسؤولية التامة فشنو كيوقع. عرفتي شنو كان كيوقع لينا بعض المرات؟ راه بعض المرات تنكونوا كنضحكوا في شي حاجه، كنهضروا ضحك، وكنت كتلقاها ملي خرجنا تلقاها في انستغرام مقطعه محطوطه. بحال دابا واحد la scène طرات مع ساره، انا وسارة بقينا كنعاود ليها شي حاجة غطرا، انا شفتها وعرفت شنو غيطرا موراها réaction. قلت لها ساره شنو وقع؟ وهي تقول لي انت شيطانه، وما شدوها قطعوا غير ديك انت شيطانه. ما تعرفش. صاحبتها شهدت فيها، ما نعرفش، حنا كنا غير كنضحكوا، ما كايناش كاع اي حاجة كتضحك بها الناس ما كيشوفوش شنو قبلها طاري، فهمتوا؟ بالضبط. donc تفضل يا سي. لا. انا شوف، انا خذ راحتك. بطبيعة الحال هذيك الشروط اللي كتحكم الفيلا ولا اللي كتصنع لينا داك الشيء اللي كنتفرجوا فيه، وفاش كنتفرجوا فيه بطبيعة الحال كيعجبنا، كيعجب بزاف الناس، والارقام اللي كيحقق البرنامج اليوم هي خير دليل على هذا الشيء هذا. واحد السؤال ديالي، سولت بزاف الاسئلة للناس. يعني السؤال ديالك راه خاصو جوج جوطونات. عارفه تسمع. ديال الناس فابور. حنا غنهضروا مع الناس اللي بقاو يعطونا ال jeton. انت قلتي لي واحد الوقيته انا كنعرفك مزيان. لا، هذا سر، ولكن هذا سر من اسرار المهنه، هذا ما كيتقالش. بغيت نعرف ديك كنعرفك مزيان شنو كتعرف فيها، ماشي تكون قال لي غير ديك كنعرف. لا، ما عمر شي واحد كيقول لي باش تعرفي العناصر ديال البرنامج ولا الاطقم التقنية ولا الفنية ولا الطاقم الاعداد، ولا حتى واحد ما كيستغل les candidats، زعما حتى واحد ما كيستغل العرسان plutôt. لا، ماشي يستغلني شي حد، زعما كيفاش نشرح لك، les comportements كانوا الناس كيعرفوهم تما كاملين. donc كتعرف هذا après، شوفي نور، après l'expérience، après واحد شوية ديال التجربه، كتبدا تعرف العرسان، les caractères، les comportements، هذا شنو يقدر يدير، هذا شنو ما يقدرش يدير. donc فهمتي، هذا زعما انطلاقا من التجربه، ما زعما سر من اسرار المهنة هذا ماشي. واخا، شنو عرفتي نورا شنو؟ نعم. وانا شنو عرفتي؟ دابا الناس هما اللي كيتفرجوا، الناس هما اللي يقدروا يقولوا لنا نورا. حيت الاكثر درتهم في راسهم ديك انا كنعرفك مزيان، عرفتي كل واحد فين دوزها، كل واحد الى جهه، كل واحد الى جهه. oui هو راه الاحكام. لا، انا نبغي ندوي على واحد النقطة اخيرة زعما قبل ما نمشي، حتى هي قريتها زعما قريتها بزاف في الاسئله. هي زعما النقاش اللي خلق البرنامج هو نقاش زعما نقدروا نعتبروه صحي، ولكن واحد الحاجة اللي مهمة هي ان البرنامج من الموسم الاول ديالو عنده هدف واحد، هو يخلق شبه اكاديمية كتشجع الناس على الزواج، زعما مقارنة مع الوضع الحالي اللي كيعيشوا زعما الشباب، لانهم peut-être ما كيعرفوش يسيروا راسهم، ما عندهمش واحد visibilité على المستقبل، وكيساعدهم انهم يعرفوا بعضياتهم اكثر، انطلاقا مثلا من الاسئلة اللي كيطرحوا في البلاطو، لا طريقه التسيير ديال الفيلا، فاش واحد كيتحكم في الفيلا اللي هي مثلا دارو ديال المستقبل، كيفاش غادي يقدر يسيرها، كيفاش نورا تعيش مع حماتها، هي كيقولوا حماتها. كيفاش غتعيش مع حماتها، كيفاش غادي نخلقوا داك البرنامج كيساهم في هادشي ديال كيفاش نخلقوا توازن اسري، كيفاش les couples بيناتهم مجموعين كاملين يضبطوا النفس ديالهم، يتعايشوا بيناتهم بلا كيتبدلوا اخبار. كدير شي حاجة في الصباح مثلا، كتفيق كتبقى في بلاصتك شحال، ولا كتشرب قهوة، ولا ما كتقدرش داكشي ديرو. انا عندي واحد السؤال نورا وياسين، هو واش نورا وياسين اللي دخلوا لدار العرسان وهما نورا وياسين اللي خرجوا منها؟ من اين ناحية؟ من ال relation بيناتنا؟ بيناتكم ولا فهمكم علاقتكم الزوجية ولا ال relation بيناتنا تبدلات فما احسن. علاش؟ والحمد لله، هذا هدف من اهداف البرنامج. عرفتي علاش؟ تناقشنا تما بزاف وهضرنا على حوايج بزاف وحطينا des points اللي هما جداد، اللي واقيلا كنا حنا يلاه شهر باش مزوجين، كنا غير خصنا وقت كبير باش نحطوا هذوك les points وعاد نحطوهم. حيت مول حنا انا واقيلا كنقول جميع les couples تما كيكونوا نقاشات بيناتهم، راه حيت كتكون في واحد l'espace اللي ما كتخرجش، ما كتشوفش الناس، ما كتشوفش التليفون، يعني عاد كيتعرف داك الانسان اللي معاك كيف داير، فهمتي؟ ما فهمتونيش؟ هذا علاش قلت لكم مرة زعما راه انا ويا زعما تحسن احسن وعرفنا بعضياتنا مزيان، غير نورا باش علاش تقلق ما كتقلقش، هذا ما كان. donc هذه تجربه مهمة زعما كيف ما قلنا، كان البرنامج كيساعد العرسان انهم يعرفوا بعضياتهم اكثر. وحاجه اخرى عاد باش داكشي اللي متعارف عليه واللي كيعرفوه المغاربة كاملين، نهار السبت هما كيريحوا ويتفرجوا في البرنامج بطبيعة الحال بكل حب وبكل ترفيه، هو العمرات، هو العرس، هو قسائم شراء، هو شهر العسل، donc هادشي كامل. donc والبرنامج ديال النهار. نعم، كيسولوا الناس على سميتك، حتى حنا ما عارفين مول الحكام. وهذا باش البرنامج زعما اللي نتوما عشتوها نورا وياسين، هو انه كيعاقب اي couple تصرفاته كتعارض مع قيم الاحترام داخل مؤسسة الزواج، وكيرفض اي سلوك كيبرر العنف زعما باي شكل من الاشكال زعما. ال partenaire اللي.